السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نتكلم حول عنوان 30 دقيقة لتغير الحياة. 10 دقائق صباحا لذكر الله، و10 دقائق مساء لذكر الله، و10 دقائق صباحا لتلاوة كلام الله. فهذه 30 دقيقة تتغيرون حياتك، فتصبح في نعمة الله وتمسي في نعمة الله، وتحيي حياة طيبة في رزق الله وفي رحمة الله. فالإنسان يتفكر دائما أن يكون عمله مقبولا عند الله، وأن يكون علمه علما نافعا، وأن يكون دعاه مستجابة عند الله، وأن يكون رزقه رزقا طيبا. فهذا يسأل، فالذي يذكر الله صباحا يسأل من الله: اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. فإذا تقبل الله هذا الدعاء فيكون الرجل صاحب علم وصاحب عمل مقبول، ويكون الرجل يحيي حياة طيبة، ويكون رزقه كفافا. فالإنسان يتفكر دائما أن يتجنب من المصائب، أن يحترز من المشكلات. فالإنسان يتفكر دائما أن يكون في حرص عظيم. فالإنسان إذا يدعو صباحا مبكرا: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، يدعو 3 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلا